السلام عليكم بنات. الحصه ديال اليوم ان شاء الله غادي تكون على المركزات، بما ان شهر رمضان قريب ما بقى ليه والو. ان شاء الله الله يدخلوا علينا بالصحه والسلامه وطول العمر. بالنسبه هذا مركز ديال التفاح، فانا خديت 2 كيلو ديال التفاح اللي غسلتهم، درت لهم شويه ديال الماء والخل، ياك رقدتو فيهم حتى ترقد مزيان واحد الساعه هكاك. من بعد شديتو عاود غسلته مزيان، مسحتو وقطعته خليته بالقشره ديالو. انا هنا خديت التفاح اللي القشره ديالو صفراء، يعني تفاح صفر. اللي بغى يدير التفاح الحمر، اللي بغى يدير التفاح الخضر، لكم الاختيار. هنا كيف ما قلت لكم قطعته مكعبات صغيره. من بعد درتو في الطنجره، زدت عليه يعني كنعمر عليه بالماء القياس اللي غادي يغطي لنا التفاح صافي. وزدت عليه تقريبا 2 كيلو ديال التفاح، زدت عليهم انا نص كيلو ديال السنيده، مبغيتش نكثر السكر، درت غير نص كيلو ديال السنيده. ودرت تقريبا واحد الكاس صغير ديال عصير الحامض. خلطت هاد المكونات مزيان، درتها فوق النار حتى طاب المركز، يعني حتى طاب ليا داك التفاح. ملي كتمسوه يعني ما كتبقاوش الوسط ديالو خضر، كتلقاوه طايب، يعني كتمسوه كتحطوا صبعكم كيهوى في التفاح، كتعرفوا التفاح ديالكم طاب. من بعد كتخليوه حتى كيبرد، وكطحنوه وكتحطوه في بواطات وتحطوه في المجمد ديالكم. ملي كتبغوه راه كتلقاوه جاهز واجد. هادشي اللي كاين البنات، وبصحه وراحه.